وحياتك ضربة السوط على الجلد سهلة، اكو احيانا ضربة على الروح، يضربه على روحه. نبه لي، هاي ضربة الروح ألمها يظل باقي ما يروح. ضربة الجسد تنسى، لكن ضربة الروح يبقى ألمها باقي، يبقى باقي. ولذلك الإمام سلام الله عليه يقول: كم من كلمة سلبت نعمة وجلبت نقمة. ليش؟ لأن الكلمة تحمل معنى، والمعنى اللي تحمل الكلمة الدنيا كلها تروح ويبقى معنى الكلمة ما يموت، لأن مجرد هذا من المجردات، المجردات ما تموت. تتصور أكو كلمات ذبوها بالتاريخ وراحت، زين راحوا هم، لكن ظلت الكلمات من بعدهم، بقيت الكلمة اللي ذبوها بالتاريخ.